يا عم يلا يا عم القرش جاي القرش جاي القرش يا جدع السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ايه يا حاج احمد؟ يا معلم انت خايف من الميه ولا ايه؟ يا عم الراجل بتاع الصفاره دي السواحل دي ولا مش عارف ايه؟ اللي هو بصفر ده جاي بيقول لي ما تنزلش الميه عشان الموج عالي النهارده. يعني احنا دافعين 200 جنيه للعربيه وجايبين اكل يجيب 500 600 جنيه. هو الراجل قال لك ما تنزلش انت مش الراجل، ده مش موضوع الراجل، انت خايف. والمصحف طب هو هيجي الوقت مين؟ حتى الجماعه اللي قاعدين هناك دول عايزين ينزلوا، الجماعه اللي قاعدين هناك ده عاوزين ينزلوا، الراجل عياله عمالين يعيطوا عشان ينزلوا يصيفهم وهو الراجل يجي قال له ما تنزلش حاجه. هو خايف من ايه؟ هو حد غرق ولا حد جرى له حاجه النهارده؟ هو الراجل بتاع السواحل اللي بيقول كده بقى هو عارف احسن مننا. انت عارف الراجل اهو بصفر اهو. ايه يا عم؟ ايه يا عم؟ يا شباب يا شباب افهم يا حبيبي. الموج عالي ما ينفعش تنزل دلوقتي. طب هنجرب، دي مسؤوليتي. مسؤوليتي. هنجرب. لا ما ينفعش. ليه؟ هتتحمل المسؤوليه دي. هتحمل مسؤوليه ايه؟ هو اللي هتتحمل مسؤوليه نفسك يا عم. مين اللي هيمشي؟ خلاص انت حر. ما تكمل يا حاج احمد. يا حبيبي انا قلت لك هو مجنون عايز ينزل مالناش فيه. انت يعني شايف عواصف وحاجات جايه يعني؟ ايوه يا عم الموج حلو ايه؟ يعني انت بقيت خلاص، انت بقيت منتبه دوت كوم. المهم عايزين تنزلهم؟ انت بقيت منتبه دوت كوم. انزلهم بس ما تعدوش البتاع الاخضر اللي هناك ده اهو. اهو اللي جاري ده الاولاني دي ولا الثاني؟ الزمار اللي احنا عاملينه دي ما حدش يعديه. يعني انت خلاص يعني بقيت منتبه دوت كوم ومركز. انت جاي على لحظه. انا مش عارف. الناس كلها اتفضل. طب ما هو الناس اهي والناس طلعت اهي مش انا اما الناس الكبيره تنزل يا اولاد، الراجل بيقول لهم هتغرقوا ومش شايفين راجع قاعد يضرب فيهم ويخبر عليهم. يا اولاد لما الناس الكبيره تنزل يا اولاد، معلش يا حبيبي، الناس الكبيره دي تنزل هنقوم قايلين لهم، قال لهم احنا نازلين وراهم على طول. اصبروا شويه يا حبايبي، اصبروا شويه يا اولاد. يا اولاد يا حبايبي بس اصبروا يا حبايبي، يا حبايبي اصبروا يا اولاد، في واحد غرقان بس الناس الكبيره دي تنزل. والله انا انزلكم يا اولاد، انا انزلكم يا اولاد والله، بس الناس يا اولاد في واحد غرقان بس الناس الكبيره لا تنزل الاول يا اولاد. يا حبايبي يا اولاد انتوا كنتوا غصب عني يا اولاد، اعمل ايه يا اولاد؟ يا خرام العيال هتغرق مني، يا خرام العيال هتغرق. يلا يا عم روح شوف مصلحتك يا عم، احنا يعني جايين نصيف ولا جايين نعمل ايه؟ خلاص انزلهم بس ما تبعدوش عن يلا يا دي انت خايف يالا. يا عم انا ما بعرفش اعوم. امال انت غرمتني ده كله لايه؟ ما اعرفش اعوم. غرمتني وجبتني. عايز تنزل؟ ما تعديش لفوق ايه؟ هو بخاف يلبس الميه. لا هينزل. انا جايب عوامه اهي انا اعوم بيها. مش هو بخاف؟ فض انت الاول. وريني شطارتك. خلي بالك الموج عالي. يلا وريني شطارتك يلا. وهتنزل؟ تنزل ورايا؟ هفوت وراك على طول. اول ما صفر تفوت. انت مالك؟ انت صفر لو انا عديت البتوع بس. طب يلا مالكش دعوه بيا. ماشي. انا بقى هفط براحتي زي ما انا عايز. احنا جايين نصيف يا حاج. يلا يا عم الحاج شوف غيرنا بقى. صافين عشان ما تعديش. مالكش دعوه بغيرنا. طب يلا. البتاع دي يا ولاد تكون غويطه. تكون غويطه يا عم، انا ما بعرفش اعوم. يا عم ما تخافش، ده احنا على البر لسه. طب فوت بس لو لقيتني بغرق تحوشني. ما تخافش. طب فوت خد العوامه في ايدك يلا فوت. انا مش عايز عوامات. طب فوت يلا. دي هتشيلني. ده انا عايز فرد الكاوتش بتاع ابوه. ده لوضه. الميه هتطلع على البر لو ازحت الاول. ده مش على الشارع. يلا. طب شوف النطه دي. يلا يا حاج. شوف النطه دي. شوف دي. دي. عندي في الجلابيه عادي. ايوه الله، ما احنا جايين ليه؟ انت هتفوت النهارده؟ انت هتفوت النهارده؟ شوف النطه دي. بتعمل ايه؟ شوف النطه دي. ايه بقى؟ النطه دي. دي نطه جهنميه. بلاش يا ابني. بلاش. بلاش يا ابني. بلاش. بلاش. يا خالد هات ايدك. هات ايدك. بلاش. ده مش هوقع كتير يا ولاد. رايح فين؟ موج عالي. انزل. الموج عالي. يا عم انزل بقى، انت نزلتني. ايه؟ تعال. ايه بقى؟ تعال. استغفر الله العظيم. انزل بقى. يا عم انت تعالى هنا الموج عالي. يا عم بس انزل. يا ابني ما بعرفش اعوم. بس انزل انا هحوش. حوش. استغفر الله العظيم. برضك. فوت هناك. اقلع الشبشب، انت هتنزل بالشبشب. اهو. انزل. طب استنى ما بعرفش اعوم. تعال. حبيبي يا ولد. حبيبي يا ولد. تعال.
تعال تعال، انت عامل زي ريال بطريقه كده. تعال يا حبيبي. ما بعرفش اعوم يا عم بس تعال، الناس كلها مستنياك. ابعد عن البتاع يا عم الحاج، روح بقى يا عم، ما بقتش بقى. تعالى بس تعالى. تعالى بس. ايه مش يا جدع تعال. يا عم الراجل بيصفر والنبي ما تروحش بقى. يروح ويجي بتاع لي المايو ما جبتوش لان بتاع ايه بغرة يالا. سمك فوق هتموتني. هتموتني. انت جابك معايا. هاي يا عم بغرة يا عم خلي بالك شوفوا يا ناس. القرش جاي القرش جاي القرش القرش يا غنى قرش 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 يجي القرش يجي القرش يجي القرش يلا قرش يالا. قلت لك ما تجيش المصيف، هو في حالك قرش هياكلني على اخر الزمن. حاسب حاسب.